تهدى هذه القصيدة إلى روح الشهيد قاسم عبد الرزاق. ماذا يقول محمود بحق والده؟ يقول ابويا يا ابويا انا شفتك يا ابويا مصيبة فوق مصاب. ابويا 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 بيوم شال النعش من عتبة الباب، يا شمعة بيت انت واغلى الاحباب. يا ابويا يا ابويا ابويا شمعة بيت انت واغلى الاحباب. يا ماب ابويا الاحباب ابويا خذنا وياك عمر بغيبتك شابويا. ابويا يا ابويا ماذا يقول الوالد بحق ولده محمود؟ يقول ابويا يا ابويا ابويا كسر قلبه ونينك ابويا محمود. ابويا كسر قلبي ونينك ابويا محمود. ابويا ويظل جرحيك بالقلب ابويا الدوم موجود. ابويا ابويا وامسح دمعتي بدمك السمود. ابويا محمود امسح البث والتوزيع الشبكي الخادم محمود قاسم بهدومك السود. ابويا وصيرا دمعة تنزل فوق الخدود. احموي يا الولد ابويا ماذا يقول محمود بحق والده؟ يقول له ابويا من رحت عني يا ابويا وحيد ظليت. اي والله يا ابويا يا ابويا يا ابويا ابويا من رحت عني يا ابويا وحيد ظليت. ابويا ومثل نوح الحمام عليك ونيت يا ابويا. ابويا مثل نوح الحمام عليك ونيت ابويا يا ابويا ظل بعدك يا ابويا موحش البيت حما. ابويا عفتنا بوحشتي وشافتك حنيت يا ابويا. ماذا يقول الوالد الشهيد قاسم رحمة الله عليه؟ يخاطب ولده محمود يقول له يا ابني اشق الجفن من شوق واجيليك. اشق الجفن من شوق واجيليك. يقول له يا ابني وقطعت الرجا وليد الامل بيك يا ابويا. ابويا
بويا ودي الروح لك يا ابني، يا ابن ودي الروح، يا ابن ودي الروح لك يا ابني تسليك، يا ابن وتصير الروح دمع عليك وابكيك. أحموي أحموي أحوي الولد يا ابني يا أبويا. ماذا يقول محمود بحق والده؟ يقول أبوياي بوياي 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 من راح الأبو يا ناس ميت وانطفت عيني. اي والله الله يساعد كل من فقد والده. بويا من رايح البث والتوزيع الشبكي الخادم محمود قاسم. بويا من رايح الأبو يا ناس ميت وانطفت عيني. بوياي ونين يكسر الخاطر بويا وفراقك يبجيني يا بويا. بويا ونين بويا ونين يكسر الخاطر وفراقك يبجيني. قل له ابويا ما بطل ونين الليل ولا راحة، ابويا ما بطل ونين الليل ولا راحة، وغفت عيني بويا بليال ابو ما اصبر وحتى الهو ياذيني. بليال ابو ما اصبر وحتى الهو ياذين ابويا. الهندسة الصوتية قيصر الغراوي، بصوت المنشد أبو حسنين الطائي، كلمات الشاعر هادي الطيب.